بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وبعد أيها الإخوة، فهذا هو الدرس السادس في سلسلة دروس القضايا الفقهية المعاصرة. في البداية لعلكم تعلمون أننا توقفنا عن هذه الدروس خلال شهر رمضان المبارك، وها نحن نعود بعد انتهاء شهر رمضان، نعود إلى هذه الدروس ونعود إلى هذه السلسلة التي بدأناها، وهي الحديث عن القضايا الفقهية المعاصرة. فيوم الاثنين كما نعلم فيما بين المغرب والعشاء هو للقضايا الفقهية المعاصرة، أما فيما يتعلق بيوم الأربعاء فهو للمغالطات الموجودة في المجتمع، والتي نحاول أن نجيب عنها ونبين مدى الصواب أو الخطأ الذي يوجد فيها. تذكرون أن أول قضية من القضايا التي تحدثنا عنها هي حكم الإسلام في شراء سلعة معها هدية. تكلمنا عن هذه المسألة وبينا الأحكام الشرعية التي تتعلق بها، وأجبنا عن الأسئلة التي طرحت حول هذا الموضوع. القضية الفقهية الثانية التي تكلمنا عنها هي أطفال الأنابيب. تكلمنا عن أطفال الأنابيب. في البداية تحدثنا عن أحكام التداوي، ثم تحدثنا عن الفرق بين العقم وبين عدم الإخصاب أو عدم الإنجاب، وقلنا أنه لا تعارض بين معالجة عدم الإنجاب وبين قول الله عز وجل ويجعل من يشاء عقيما. ثم تحدثنا أيضا عن أسباب عدم الإخصاب، عن التلقيح الاصطناعي الداخلي، عن التلقيح الاصطناعي الخارجي، وكل ما يتعلق بهذه المسائل. القضية الفقهية الثالثة التي بدأنا نتحدث عنها هي الوسائل الطبية المعاصرة التي تستخدم في العلاج، ما مدى تأثير ذلك على صيام الصائم، سواء أكان ذلك في شهر رمضان أو كان في غير شهر رمضان. وتذكرون أننا وقفنا عند 8 مسائل. أول مسألة وقفنا عندها ما هي؟ ما يسمى ببخاخ الربو. تحدثنا عن هذا الجهاز وعن حكم استخدامه بالنسبة للصائم، وقلنا بأن الجواب الذي نعتمده هو أن بخاخ الربو يعتبر مفطر للصائم، ولا يجوز أن يستخدم أثناء فترة الصيام. هذه أول مسألة تحدثنا عنها. تحدثنا أيضا عن المواد التي توضع على الجلد، الدهون، الكريمات، اللصقات الطبية والعلاجية، نعم، إلى غيرها من الوسائل، وذكرنا بأن هذا لا يعتبر مفطر ولا إشكال على هذا. كذلك من المسائل التي تكلمنا عنها ما يسمى بالأبر أو الحقن. قلنا بأنه في عندنا حقنة جلدية، حقنة تحت الجلد، حقنة عضلية، حقنة بين المفاصل، وحقنة وريدية. في كمان حقنة شرجية ما تكلمنا عنها، سيأتي الحديث عنها إن شاء الله تعالى. عرفنا بأن الحقنة الجلدية، وأن الحقنة العضلية، وأن الحقنة التي توضع بين المفاصل لأجل تسهيل حركة المفاصل، بأن هذه الحقن لا تعتبر مفطرة. أما بالنسبة للحقنة الوريدية قلنا إذا كانت الحقنة مغذية كالسيروم
فهذه تعتبر مفطرة. أما إذا لم تكن الحقنة مغذية إنما كانت علاجية فقلنا بأن الحقنة الوريدية لا تضر. إذن هذه المسألة الثالثة. المسألة الرابعة التي وقفنا عندها هي ما يسمى بالأقراص التي توضع تحت اللسان، وذلك بالنسبة لمرضى الذبحة الصدرية. الذي يصاب بمرض الذبحة الصدرية يحتاج إلى أن يضع تحت اللسان قرص، ويتم امتصاص هذا القرص من الفم مباشرة. قلنا أيضا بأن الأقراص العلاجية التي تعالج مرضى الذبحة الصدرية بأنها جائزة ولا إشكال في ذلك، شريطة أن يجتنب ابتلاع ما ينفذ إلى الحلق. أيضا من المسائل التي تكلمنا عنها ما يسمى بالحبوب التي تستخدم لمنع الدورة الشهرية. يعني بعض النساء الصائمات حتى ما تجي الدورة وتتابع الصيام دون انقطاع تستخدم حبوب منع الدورة. قلنا بأنه إذا لم يترتب على استخدام هذه الحبوب أي ضرر بالمرأة فلا مانع من استخدامها. والأطباء يقولون إذا استخدمت هذه الحبوب لمرة أو لمرتين فإن هذا لا يضر، أما كثرة الاستخدام والمواظبة على ذلك هي التي تؤدي إلى الضرر. المهم أنه إذا لم يترتب على هذه الحبوب ضرر فلا مانع من استخدامها. يعني لو واحدة قالت كمان ذكرنا هذا الكلام إنه أخي فيها ضرر وأنا بدي أستخدمها، هل هنالك تأثير على الصيام؟ أما من ناحية الصيام فالصيام صحيح ولا إشكال عليه، لكنها تعتبر آثمة. ليش؟ لأنه ارتكبت شيء محرم ألا وهو شيء يضر بالبدن. فالقاعدة المعروفة عندنا في الشريعة لا ضرر ولا ضرار. إذن هذه المسألة أيضا تكلمنا عنها وفصلنا الحديث عنها. كذلك من المسائل التي تكلمنا عنها ما يسمى بسحب الدم، يعني أثناء التبرع بالدم قلنا بأن التبرع بالدم لا يسبب الإفطار، وأن تلقي الدم أيضا يعني سوينا تبرع الآن بدنا ننقله إلى شخص آخر فأيضا هذا قلنا بأنه لا يؤدي إلى الإفطار. لا سحب الدم يؤدي إلى الإفطار، ولا تلقي الدم المنقول يؤدي إلى الإفطار، ولا أخذ الدم لأجل إجراء فحص مخبري أيضا يؤدي إلى الإفطار. إذن أيضا تكلمنا عن هذا وقلنا بأنه لا يؤدي إلى الإفطار ولا يؤثر على الصيام. كذلك وقفنا عندما يسمى بالأشعة التي تدخل إلى الجسم إما لإتمام التحام الأنابيب يعني في بعض الأماكن يعني لإجراء عملية جراحية، أو لأجل تفتيت حصيات موجودة في الجسم، أو لأجل إجراء تصوير لبعض الأعضاء. قلنا بأن الأشعة أيضا لا تعتبر مفطرة. ما الذي بقي عندنا؟ بقي مسألة وهي الأكسجين. أنه بعض مرضى الجهاز التنفسي مرضهم يستلزم أن يأخذوا أكسجين طبيعي ما فيه أي شيء، لا مواد عالقة ولا مواد كيماوية، ما في أي شيء، إنما هواء طبيعي. أو أنه الواحد لما يكون مسافر ربما يدخل في منخفض جوي فهذا يستلزم أنه بيوضع على فمه يعني ما يؤدي إلى إدخال الأكسجين الطبيعي، استنشاق الأكسجين الطبيعي. أو إذا صعد إلى مرتفع أو إلى منخفض ذكرنا بأن هذا لا يعتبر مفطر. الآن قبل أن نبدأ بالقضايا الجديدة التي تتعلق أيضا بالعلاج ومدى تأثيرها على الصيام، سمعت من بعض الإخوة أنه يتحدث أنني أتكلم في مسائل لم يبت فيها بعد. وطبعا هذا الإنسان لو صدرت العبارة من إنسان يعني لا ثقافة لديه يمكن أن يبرر ذلك، لكن إنسان متخصص في علم الشريعة الإسلامية ويحمل إجازة شرعية عالية ثم يقول هذه المسائل لم يبت بها ويستدل بمسألة أطفال الأنابيب أو غيرها من المسائل، الحقيقة هذا الكلام الذي قاله الأخ أنه لم يبت بهذه المسائل
إما أنه يقصد أن هذه المسائل العلماء لم يعطوا جواب عنها، لا يزال ما في عندنا جواب في الشريعة، بحيث لو أنه أي سائل سألنا فسوف نقول له ما في عندنا جواب. إذا كان الأخ يقصد بهذا الكلام أن العلماء ما أجابوا، لا والله يا أخي العلماء أجابوا، والعلماء أصدروا قرارات في هذه المسألة، ومجمع الفقه الإسلامي الدولي أصدر قرارات حول هذه المسألة وبت بها وانتهى الإشكال. إذا كان يقصد أنه ما في عندنا جواب، لا في جواب يا أخي. والمجمع بعد اجتماع ثلة كبيرة من الفقهاء الذين يتخصصون بعلم الفقه الإسلامي مع الأطباء، حيث صوروا الواقع، بتوا في المسألة وأجابوا عنها بشكل كامل. وأنا بعد أن أنتهي من الإجابة سوف أقرأ لكم بعض هذه القرارات. إذا كان يقصد أنهم لم يبتوا بها، يعني ما في جواب، لا يا عمي روح دروس وتعلم أنه بتوا في المسألة وانتهى الإشكال حول هذا الأمر. أما إذا كان يقصد أن المسألة فيها خلاف بين العلماء، يعني في فريق قال هيك وفي فريق قال هيك، يعني ترى نحن الآن لو جينا إلى مسألة لمس اليد عند الشافعية والحنفية، طبعا الحنفية معروف المذهب عندهم أن الذي ينقض الوضوء هو حالة المعاشرة الزوجية، والشافعية أي لمس يؤدي إلى نقض الوضوء. ترى لأن العلماء اختلفوا لازم ما بنحكي في المسألة؟ الشافعية معروف منذ القدم وإلى زماننا هذا أن هنالك مسائل كثيرة مختلف عليها، مع ذلك العلماء يتحدثون في هذه المسألة ويبينون أدلة كل فريق، ومنهم من يقول أنا أرى أن هذا هو الصواب، ومنهم من يقول كلاهما صواب، وهكذا. إذا اختلف العلماء حول هذه المسألة، هل هذا مبرر لأن لا نتحدث في هذه المسائل؟ ما في حد يقول هذا الكلام. إذا فكلمة أنه لم يبت بهذه المسائل هذا كلام غير دقيق، ولا يمت لا إلى الحقيقة ولا إلى الواقع بصلة. وأقرأ عليكم القرارات التي صدرت عن مجمع الفقه الإسلامي الدولي حول الوسائل الطبية التي تكلمنا عنها، وما هو القرار الذي وصل إليه. طبعا القرار رقم 99 يقول إن مجلس مجمع الفقه الإسلامي المنعقد في دورة مؤتمره العاشر بجدة بالمملكة العربية السعودية خلال الفترة من 23 إلى 28 صفر 1418 هجري الموافق 28 يونيو إلى 3 يوليو 1997 ميلادي، بعد اطلاعه على البحوث المقدمة في موضوع المفطرات في مجال التداوي والدراسات والبحوث والتوصيات الصادرة عن الندوة الفقهية الطبية التاسعة التي عقدتها المنظمة الإسلامية للعلوم الطبية بالتعاون مع المجمع وجهات أخرى في الدار البيضاء بالمملكة المغربية في الفترة من 9 إلى 12 صفر 1418 هجري الموافق 14 إلى 17 يونيو 1997 ميلادي، واستماعه للمناقشات التي دارت حول الموضوع بمشاركة الفقهاء والأطباء والنظر في الأدلة من الكتاب والسنة وفي كلام الفقهاء، قرر ما يلي: أولا، الأمور الآتية لا تعتبر من المفطرات. طبعا أنا سأذكر الذي ذكرته، والذي لم نذكره الآن سنتكلم عنه. ذكر أول شيء الأقراص العلاجية التي توضع تحت اللسان لعلاج الذبحة الصدرية وغيرها لا تفطر إذا اجتنب ابتلاع ما نفذ إلى الحلق. هذه المسألة الأولى. المسألة الثانية الحقن العلاجية الجلدية أو العضلية أو الوريدية لا تفطر باستثناء السوائل والحقن المغذية. صاروا 2. 3. غاز الأكسجين لا يعتبر مفطرا. 4. ما يدخل الجسم امتصاصا من الجلد كالدهونات والمراهم واللصقات العلاجية الجلدية المحملة بالمواد الدوائية أو الكيميائية لا تعتبر مفطرة. هذا الذي تكلمنا عنه. طبعا مسألة حبوب منع الدورة قلنا أنها ليست مسألة معاصرة، وإنما هي مسألة قديمة. أيضا الذي بتت فيه الندوة الفقهية الطبية التي أشرنا إليها أن التبرع بالدم وتلقي الدم المنقول لا يعتبر مفطرا، وأن أخذ عينة من الدم للفحص المخبري لا يعتبر مفطرا.
إذن الخلاصة من هذا الكلام أن هذه المسائل بت فيها الفقهاء وأجابوا عنها وأزيل الإشكال حول هذه المسائل. الآن نكمل ما وصلنا إليه من الوسائل الطبية التي تستخدم ومدى تأثير ذلك على الصيام. أول مسألة نقف عندها حفر السن. القرار ما هو؟ حفر السن أو قلع الضرس أو تنظيف الأسنان أو السواك وفرشاة الأسنان لا تعتبر مفطرة إذا اجتنب ابتلاع ما نفذ إلى الحلق. طيب، طبعا الإنسان يصاب بأمراض كثيرة تتعلق بالأسنان، إما نخر الأسنان، إما تسوس الأسنان، غير ذلك من الأمراض، مما يستلزم أن نقوم بعملية قلع الضرس أو أن نقوم بعملية حفر السن. ويستلزم أيضا قبل ما نقوم بعملية حفر السن أنه نعطي إبرة تخدير موضعي مشان ما بيشعر بالألم بعدين ما بيتحمل، أو أنه بخاخ للفم بغية التخدير داخل الفم. إذن حينما يصاب الإنسان بمرض ما في أسنانه فإن ذلك يستلزم إما حفر السن أو قلع الضرس. نعم، كذلك يمكن للإنسان أن يستخدم فرشاة الأسنان أو أي وسيلة تنظف له الأسنان. نعم، ثم يستخدم ما يسمى بإبرة تخدير موضعي، بخاخ لأجل تخدير مكان ما في الجسم. إذن هذا هو الذي يحدث بالنسبة للفم. طيب، سوينا الحفر، سوينا قلع الضرس، غيره شو بده يصير؟ إما أن يصير نزيف دم يتجمع في الفم، وإما الإفرازات التي تنتج عن عملية حفر السن كمان تتجمع في الفم، وإما آثار بخاخ الفم لأجل يعني التخدير أيضا قد يتجمع في الفم، واللعاب يختلط بهذه المواد. طيب، هذه الأشياء ألا تعتبر مفطرة؟ هذا العمل ألا يعتبر مفطر؟ أول شيء العادة أنه يكون بجانب طبيب الأسنان يكون بجانبه مساعد. هذا المساعد مهمته سحب المواد التي تتجمع في الفم، يعني ما بيخلي أي شيء بيدخل إلى الجوف. طلع دم، حط مادة مخدرة، ساوى مثلا، طلع إفرازات، أي شيء، مهمة هذا المساعد أن يقوم بعملية سحب لهذه السوائل التي تجمعت. طيب، إذا ما كان في مساعد، الذي يحدث أنه طبيب الأسنان في عنده أداة لشفط هذه الأشياء، فعن طريقها يقوم أيضا بشفط كل ما يتجمع داخل الفم. طيب، إذا ما كان في عنده لا مساعد في عنده أداة، كما يعلم البعض أنه طبيب الأسنان الكرسي الذي نجلس عليه فيه مكان يعطينا خلال كل فترة من الزمن أن نخرج المواد التي تتجمع في داخل الفم، بحيث أنه لا يدخل أي شيء إلى جوف الإنسان. والجوف ما هو؟ هو ما بعد الحلق البلعوم إلى المريء إلى المعدة إلى الأمعاء، فهذا هو الجوف. يعني أنه حينما نقوم بعملية حفر السن أو عملية قلع الضرس أو عملية تنظيف الأسنان أو عملية الفرشاة، في الحفر والقلع ما الذي يحدث؟ هنالك عملية سحب لكل ما يتجمع، بحيث أنه لا يدخل أي شيء إلى جوف الإنسان. طيب، إذا علمنا هذا هل تعتبر هذه الأشياء مفطرة؟ الجواب ما هو؟ أن ذلك لا يعتبر مفطر. لكن ما هو الشرط؟ الشرط هو أن لا يبتلع، وهذا حادث. لكن إذا واحد كان مهمل، هذا يجب عليه أن يحترز، ويجب عليه أن يحتاط أن لا يدخل أي شيء. إذن اللي بده يساوي حفر سن أثناء رمضان أو أثناء الصيام لا مانع من ذلك. اللي بده يساوي قلع ضرس أثناء الصيام لا مانع من ذلك. الذي يريد أن يستخدم فرشاة الأسنان أيضا لا مانع من ذلك أثناء الصيام. الذي يريد أن ينظف أسنانه بأية وسيلة
لا مانع من ذلك أثناء الصيام، ولكن بشرط واحد، ما هو؟ ألا يدخل شيء إلى جوف الإنسان، يعني ألا يتجاوز الحلق شيء من المواد التي تنتج عن هذه العملية. يجي واحد يقول: يا أستاذ والله أنا كنت عم بساوي عملية حفر سن وأنا محترز، أنا محتاط، أنا ماخذ احتياطاتي، منتبه 100%، ولكن ما بعرف دخل هذه المادة بدون إرادة وبدون يعني قصد وبدون تعمد، دخلت كبر عني، أعتبر قد أفطرت في هذه الحالة؟ قال الجواب: لا. الواحد إذا أخذ احتياطه وأخذ احترازه ومنتبه ويقظ إنه ما بيدخل أي شيء، لكن عنه جبرا عنه فهذا لا يعتبر مفطر. ليش؟ لأن الله عز وجل يقول: ليس عليكم جناح فيما أخطأتم ولكن ما تعمدت قلوبكم. فإذا حدث الشيء خطأ فهذا لا يعتبر مفطر. كذلك المصطفى عليه الصلاة والسلام يقول: إن الله تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. إذن الآن الذي عرفناه ما هو؟ أن هذه العمليات لا مانع منها، والشرط هو أن لا يدخل شيء إلى الجوف، هذا في الماء المضبوط. الشيء الثاني أنه لو دخل جبرا عني غصبا عني بدون إرادة بدون قصد بدون تعمد، أنا محترز أنا محتاج دخل إجباري، فهذا أيضا لا يؤثر، لأن القاعدة أن الله تجاوز عن هذه الأمة الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. طيب بقي عندنا إشكال الحقنة، الإبرة، إبرة التخدير، أو البخاخ الذي يستخدم في الفم لأجل أيضا التخدير، هذا ما حكمه أو ما تأثيره؟ ما الجواب؟ لما نحن عم نضرب إبرة شان التخدير، ترى هل هذه المواد تصل إلى الجوف؟ لا تصل. لما ضربنا الإبرة في السن، يعني في المكان اللحم الذي يتصل بالسن يلتصق بالسن، نحن في هذه الحالة ما دخلنا أي شيء إلى الجوف، يعني ما في شيء تجاوز الحلق البلعوم ودخل إلى المعدة أو دخل إلى الجهاز الهضمي عند الإنسان، ما حصل أي شيء. إذن فهذه الإبرة أيضا لا تعتبر مؤثرة على صيام الصائم. قال: طيب استاذ البخاخ، أيضا البخاخ على نفس الحالة، إذا لم يدخل شيء إلى جوف الإنسان، يعني لم يتجاوز الحلقوم لم يتجاوز الحلق، فهذا لا يعتبر مفطرا. إذن أظن المسألة صارت واضحة وبينة بدون إشكال. إذن ما هو قرار مجمع الفقه الإسلامي الدولي؟ يقول: حفر السن أو قلع الضرس أو تنظيف الأسنان أو السواك وفرشاة الأسنان لا تعتبر مفطرة إذا اجتنب ابتلاع ما نفذ إلى الحلق. المسألة الأولى خلصناها وفهمناها على المضبوط وما عاد في عندنا أي إشكال. طيب نجي الآن على المسألة الثانية. المسألة الثانية يقول: إدخال المنظار أو اللولب ونحوهما إلى الرحم لا يعتبر مفطر، وكذلك ما يدخل المهبل من تحاميل يعني لبوس أو غسول أو منظار مهبلي أو إصبع للفحص الطبي لا يعتبر مفطرا. أول شيء نجي إلى المهبل. طبعا معروف المهبل أو القبل أو الفرج بالنسبة للمرأة، هذا المكان معروف عند المرأة. أحيانا يوجد مرض ما، توجد علة ما يستلزم ذلك إدخال الإصبع من قبل الطبيبة المسلمة الثقة، وهذا شرط أول لأجل التعرف على المرض الموجود. أحيانا يتم إدخال إصبع الممرضة الطبيبة المسلمة الثقة لأجل عملية التعرف على وقت الولادة وعلى أن الولادة سوف تتم بعد فترة طويلة أو قريبة أو شيء من هذا القبيل. أحيانا يتم إدخال يعني
تحاميل إلى الفرج لدى المرأة. أحيانا يتم إدخال ما يسمى يعني دوش مهبلي، غسيل مهبلي، وذلك بغية علاج بعض الأمراض. أحيانا يتم إدخال المنظار. إيش هو المنظار؟ المنظار يعني مشان نقرب الصورة هو عبارة عن أنبوب. هذا الأنبوب في نهايته مصباح، بحيث أنه الطبيب لما بده يفحص أي عضو ينظر في هذا الأنبوب ويرى المكان الذي يريد أن ينظر في ألمه وفي علاجه وفي سقمه. فهذا إيش نسميه؟ منظار. المنظار هو عبارة عن أنبوب مثل خرطوم، يعني صح التعبير، مثل خرطوم في داخله في نهايته مصباح. هذا المصباح يجعل الطبيب يرى بشكل واضح وجيد المنطقة المفحوصة والمنطقة التي يراد إجراء العلاج عليها. طبعا ونحن في عندنا مناظير كثيرة. في عندنا منظار المعدة، هذا بنحطه في المعدة مشان ننظر في داخل المعدة. في عندنا منظار المري، في عندنا منظار البلعوم، في عندنا منظار ما يسمى بالمستقيم، في عندنا ما يسمى بمنظار الأذن، في عندنا ما يسمى بمنظار قاع العين. الأجهزة معروفة، ينظر الطبيب من خلال هذا الجهاز بغية أن يرى ذلك العضو. إذا الآن نحن إما أن يتم إدخال تحاميل معروف، أو أن يتم إدخال منظار، أو أنه إصبع طبية لأجل معرفة المرض، أو لأجل معرفة وقت الولادة، أو إجراء غسيل، أو غير هذه الأشياء. هذا بالنسبة للمهبل الذي هو القبل أو الفرج. أما بالنسبة للرحم ماذا يحدث؟ إما أن يتم إدخال المنظار، وقد عرفنا ما هو المنظار، وإما أن يتم إدخال اللولب، وأيضا معروف اللولب ما هو، لكن هنا يعني بين قوسين لازم نعرف أنه اللولب متى يكون استخدامه جائز. اللولب مو هيك مباشرة يمكن أن نستخدمه، هنالك شروط لابد من وجودها حتى يصح استخدام اللولب. أول شرط أن لا يكون في استخدام اللولب ضرر على المرأة، ما في ضرر. طيب الشرط الثاني، وهي قاعدة عامة، أي وسيلة تستخدم لأجل تحديد عدد الأولاد يشترط لها شروط. أول شرط أن لا يكون فيها ضرر على المرأة. طيب الشرط الثاني أن يكون ذلك باتفاق الزوجين وبتراضيهما، زوج رضيان والزوجة رضيانة، صاروا اثنين. الشرط الثالث أن لا تكون الوسيلة المستخدمة تؤدي إلى التعقيم الأبدي، يعني مثل ربط المبايض، هي تؤدي إلى ماذا؟ إنه خلص ما عاد بينجب، بطل. لو إنه بعد 10 سنين غير رأيه وصار بده أولاد خلاص ما عاد في مجال. أو التلاعب بمصانع التي ينتج عنها ما يؤدي إلى الإنجاب، يعني التلاعب بمصنع النطاف عند الرجل أو التلاعب بمصنع البيوض عند المرأة. إذا حدث ذلك غير رأيه بعد فترة، ما العمل؟ ما عاد في مجال. إذا أن لا تكون الوسيلة المستخدمة وسيلة أبدية، إنما متى ما غير رأيه بده ينجب ما عاد في إشكال، يمكن له ذلك بترك الوسيلة. الشرط الرابع، وهذا الذي جعلنا نذكر هذا الكلام، أن لا يترتب على استخدام الوسيلة كشف العورة. ليش؟ لأنه تحديد عدد الأولاد هذا مباح يجوز، وكشف العورة هذا محرم. المرأة لا يجوز لها أن تكشف أمام المرأة الثانية العورة اللي هي من السرة إلى الركبة، هذا لا يجوز. إذا فحينما ركبنا اللولب المرأة حتستطيع استخدامه لحالها؟ لا يمكن، لابد من وجود طبيبة. الطبيبة سيترتب على استخدامه ماذا؟ كشف العورة. إذا لما أدى ذلك إلى كشف العورة فلا يجوز أن تستخدم الوسيلة إلا إذا كان هنالك ضرورة، والضرورة تقدر بقدرها، وضوابط الضرورة معروفة. الآن نحن سنفترض أن امرأة ما هي مضطرة وما في وسيلة ثانية إلا اللولب، فهو أفضل وسيلة لمنع العلاج، يعني ما في مجال أستخدم وسيلة ثانية إلا اللولب. فإذا صار عندنا إما إدخال منظار أو إدخال لولب أو أي شيء إلى الرحم. بالنسبة لي الفرج عندنا إما إدخال تحاميل أو إدخال منظار
أو إصبع لأجل معرفة وقت الولادة أو لأجل معرفة نوع المرض أو لغير ذلك، لأنه الفرج يتميز بأنه يمتص الأدوية التي توضع فيه، وبالتالي يقوم بدور علاجي حينما نضع أي مادة طبية. طيب هل هذه الأشياء مفطرة أم لا؟ الجواب، احنا ذكرنا أن الجرات عن جسم الإنسان لعرفنا بأن الأمعاء الغليظة تنتهي بفتحة الشرج، وما في أي اتصال بين الفرج وبين الرحم عند المرأة وبين الجهاز الهضمي الذي ينتهي بفتحة الشرج وقبل الأمعاء، ما في أي اتصال. يعني أنا حينما أستخدم أي مادة طبية أو أي وسيلة لا يترتب على الاستخدام دخول أي شيء إلى الأمعاء، ولا يترتب أي شيء أن يدخل إلى الجوف، ولا يعتبر هنالك اتصال بين الفرج وبين الرحم مع الجهاز الهضمي، ما في أي اتصال. إذا بناء على ذلك أصدر مجمع الفقه الإسلامي الدولي القرار الذي يقول ما يدخل المهبل من تحاميل اللبوس أو غسول أو منظار مهبل أو إصبع للفحص الطبي، وكذا إدخال المنظار أو اللولب ونحوهما إلى الرحم لا يعتبر مفطر. إذا الآن كم مسألة صار عندنا؟ أول مسألة ما هي؟ أول مسألة هي حفر السن. عرفنا بأن هذا لا يؤدي إلى الإفطار بالشرط الذي ذكرناه. المسألة الثانية إدخال المنظار أو اللولب ونحو ذلك إلى الرحم لا يعتبر مفطر. الأمر الثالث ما يدخل المهبل من تحاميل لبوس أو غسول أو منظار مهبلي أو إصبع للفحص الطبي، فإن هذا لا يعتبر مفطر. طبعا الآن نحن في عندنا إشكالية، قد يقول قائل ولكن ما يدخل المهبل كما درسنا أنها تعتبر مفطرة عند علماء الشافعية. الجواب، عند الشافعية مفطرة، ولكن عند الحنفية وعند المالكية وعند الحنابلة ووجه عند الشافعية أنها لا تعتبر مفطرة. هذا الكلام سنأتي عليه، أنه كيف نوفق مثلا بين هذا الكلام وبين بعض الاختلافات عند الفقهاء، سنأتي على ذلك. لكن الأهم من ذلك أننا ونحن نذكر هذه الأمراض وهذه الوسائل التي تستخدم في علاج هذه الأمراض، ليس لنا إلا أن ندعو الله تعالى أن يعافينا وأن يجنبنا هذه الأمراض وهذه الأوجاع وهذه الأسقام وهذه البلايا، وأن نحمده سبحانه وتعالى على الصحة وعلى العافية التي من بها علينا، وذلك لأن الدعاء له مكانته العظمى وله مرتبته العظمى. لا يوجد إنسان في هذا العالم يؤمن بالله عز وجل ولا يعرف أهمية الدعاء. الله عز وجل ماذا يقول على لسان سيدنا زكريا؟ يقول ولم أكن بدعائك ربي شقيا، ولم أكن بدعائك ربي شقيا. أتعلمون ما معنى هذه الآية؟ ولم أكن بدعائك أي لم أكن بسبب دعائي إياك. لم أكن ماذا؟ لم أكن شقيا. ما هو الشقاء؟ الشقاء كلمة عامة. يعني شلون؟ يعني كل ما لا يسرك في هذه الحياة فهو شقاء، وكل ما يخالف رغبتك ومطلوبك في العاجل أو الآجل يسمى شقاء. واحد بده شغلة ما صارت، ماذا نقول؟ لقد شقي برفض طلبه. طيب واحد من الناس عمل اشتغل تعب، ماذا نقول؟ لقد شقي بعمله وتعبه. واحد الله عز وجل حطاه في النار، لقد شقي في دركات جهنم. إذا كلمة الشقاء كلمة عامة، فمعنى ذلك أن الدعاء وأن المواظبة على الدعاء تخلص العبد من كل شقاء، سواء كان الشقاء هم، غم، كرب، مرض، بلاء، سقم،
يعاني من أمراض لا علاج لها أو من مرض لا يعالج، نعم يعاني من آلام، من أسقام، من بلاء، الدعاء هو السبيل للقضاء على الشقاء. والشقاء كل ما لا يسرك يسمى شقاء، كل ما يخالف رغبتك ومطلوبك يسمى شقاء. إذن فهذا يدل على أهمية الدعاء. ولذلك شوف النبي عليه الصلاة والسلام ماذا يقول؟ يقول: ألا أدلكم على ما يدر لكم الأرزاق وينجيكم من أعدائكم، أن تنجوا من الأعداء وأن تأتيكم الأموال الأرزاق. قالوا: بلى يا رسول الله. قال: تدعون الله في ليلكم ونهاركم، فإن الدعاء هو سلاح المؤمن. إذن لاحظ أهمية الدعاء. أيضا المصطفى عليه الصلاة والسلام يقول: لا يرد القضاء إلا الدعاء. في حديث آخر: إن البلاء لينزل وإن الدعاء ليرتفع، فيتصارعان أو فيصطرعان أو فيتعالجان، فيغلب الدعاء البلاء. الله عز وجل مقدر عليك انك يعني تصاب بمرض من الامراض، قمت انت دعوت الله عز وجل، سألت الله تعالى ان يعافيك من الامراض، من البلاء، من الاسقام، من المحن، من الفتن، ان يعافيك من الذين لا يخشون الله عز وجل، ان يعافيك من الذين ان كانت لهم قدرة على ظلمك فانهم لا يتوانون في ذلك. ما العلاج؟ قال: العلاج هو الدعاء. ذلك في غزوة الخندق سيدنا أبو سعيد يقول: في غزوة الخندق جئنا إلى المصطفى عليه الصلاة والسلام وقلنا: يا رسول الله، بلغت القلوب الحناجر. وهذه العبارة تدل على شدة الخوف والفزع، لأنه لما صار في خوف صار في تسرع في ضربات القلب، فهو من شدة خوفه ومن شدة فزعه يسمع ضربات قلبه. فيا رسول الله، بلغت القلوب الحناجر، هل من شيء نقوله؟ شوف النبي ماذا قال؟ قال: استنجدوا بالولايات المتحدة. لا، استنجدوا بحلف شمال الأطلنطي. لا، ماذا كان العلاج؟ هل من شيء نقوله يا رسول الله؟ قال: نعم. ما هو؟ قولوا: اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. يقول سيدنا أبو سعيد: فضرب الله وجوه القوم بالريح فهزمهم بالريح. إذن فنحن ينبغي علينا في كل مكان، في كل بقعة من هذا البلد، أن نسعى جاهدين إلى أن نكثر من الدعاء، ومن هذا الدعاء أيضا أن يستر الله عوراتنا وأن يآمن روعاتنا. إذن أيضا نسأل الله تعالى أن يعافينا من هذه الأمراض ومن هذه الأوجاع ومن هذه الأسقام ومن هذه البلايا. إذا الآن عرفنا 3 مسائل، ننتقل الآن إلى المسألة الرابعة التي هي عبارة عن أخذ عينات من أعضاء الجسم أو من السوائل الموجودة في الجسم. ما هو القرار؟ القرار أخذ عينات يعني خزعات من الكبد أو غيره من الأعضاء لا يعتبر مفطر ما لم تكن مصحوبة بإعطاء محاليل. واحد معه مرض في الكبد، بدنا نشوف علاجه، شو ساوينا؟ أخذنا خزعة، قطعة، فحص الطبيب. طيب ما تأثير ذلك على الصيام؟ صار الزلمة مفطر لأنه أخذنا قطعة من كبده؟ هذا شيء. واحد معه مرض في الرئة، أخذنا قطعة من الرئة، خزعة من الرئة، لأجل أن نفحص هذه القطعة ونتعرف مرضان ولا شو مرضه، شو نوع البلاء الذي ابتلاه الله به. واحد عنده في الكلية عنده مرض من الأمراض، نريد أن نتعرف على المرض، فأخذنا قطعة خزعة، هل هذا يؤثر أم لا؟ إذا صار عندنا أخذنا قطعة من الكبد، أخذنا قطعة من الرئة، أخذنا قطعة من الكلى، هل هذه الأشياء تعتبر مفطرة أم لا؟ هذا شيء أول. شيء ثاني، أخذ عينات من السوائل، يعني الجنين الله عز وجل جعل له كما يسمى وسيلة تدفئة من أروع ما يكون. فإذا جاء الشتاء
فلا يقول لأمه لك إيه أنا متت من البرد دفيني، لا، الله عز وجل حطاله وسيلة طبية تجعله في أوج الشتاء مدفى ما في عليه أي إشكال. طيب وإذا إجا الصيف لك أخرجيني لك إيه الحركة كل قتل، لا، لأن الوسيلة اللي الله عز وجل وضعها تحميه من حر الصيف وبرد الشتاء، وهذا من نعم الله. فالجنين يحاط بسائل يسمونه السائل الأمنوسي، هذا السائل يحاط بالجنين. أحيانا نحن بدنا نتعرف على مرض من الأمراض فبياخذوا عينة من هذا السائل، هذا شيء. في عندنا كمان سائل يحيط بالرئة، السائل الذي يحيط بالرئة طبعا بين الرئة وبين عضلات الظهر، هذا السائل أيضا أحيانا نحتاج إلى أن نأخذ منه عينة حتى نتعرف على المرض. هنالك سائل آخر يحيط بأحشاء البطن، موجود ضمن غشاء يسمونه الغشاء البريتوني. هذه السوائل وغيرها من السوائل والكبد والرئة وغيرها من الأعضاء نحتاج إلى أخذ عينة، نحتاج إلى أخذ خزعة لأجل أن نتعرف على المرض. طيب هل هذه الأشياء تعتبر مفطرة؟ ما الجواب؟ الجواب أنها لا تعتبر مفطرة. إذا أخذنا قطعة من الكبد أو قطعة من الرئة أو قطعة من الكلية لأجل أن نجري عليها فحص ونتعرف على المرض، أو أخذنا من السائل الذي يحيط بالجنين أو الغشاء الذي يحيط بالرئة أو السائل الذي يحيط بأحشاء البطن وأردنا أن نجري عليه فحص، فإن هذا لا يعتبر مفطر ولا تأثير له على الصيام. طيب ليش؟ لأنه هذا لا يسمى أكل ولا شرب. نحن أخذنا عينة، هذا عم يأكل أو عم يشرب؟ ليس هذا بأكل وليس هذا بشرب. والفطر ينبني على الأكل والشرب والمعاشرة، كمان هي له معاشرة. إذا فهذه الأشياء لا تعتبر مفطرة ولا مانع من استخدامها أثناء الصيام وأثناء شهر رمضان أيضا. المسألة الخامسة هي ما يسمى بمنظار المعدة. القرار ما هو؟ منظار المعدة إذا لم يصاحبه إدخال سوائل يعني محاليل أو مواد أخرى لا يعتبر مفطر. احنا عرفنا شو هو المنظار، يعني انبوب في آخره مصباح، الطبيب ينظر في هذا الانبوب ليتعرف على المرض الذي يعاني منه هذا الإنسان، هذا المنظار. طيب الآن المنظار الذي يسمى منظار المعدة هذا في الحقيقة يصنف ضمن مناظير الجهاز الهضمي. مناظير الجهاز الهضمي هي على نوعين، في عندنا منظار المعدة وفي عندنا منظار المستقيم. فمنظار المعدة هذا من مناظير الجهاز الهضمي، يعني منظار المعدة سنأتي عليه. ايش هو المستقيم حتى نتكلم عن منظار المستقيم ايضا. المستقيم لما نحن بنيجي على الامعاء الغليظة وين تنتهي؟ بفتحة الشرج التي يخرج منها البراز يعني المادة الجامدة. ففتحة الشرج هي بطول حوالي 2.5 سنتيمتر، قبل بحوالي 15 إلى 20 سنتي، هذه نسميها المستقيم. إذا الآن 2.5 استثنيناها، فوق ما يسمى من 15 إلى 20 سنتي نسميها المستقيم. فمنظار المعدة أو منظار المستقيم يتم إدخاله إلى هذه الأعضاء لأجل التعرف على الورم، مثل منظار المستقيم لأجل التعرف على الورم، لأجل التعرف على الالتهاب، لأجل مثلا أخذ صورة ما. منظار المعدة يتم إدخاله عن طريق الفم إلى البلعوم إلى المري إلى المعدة، يتم أخذ تصور عن المعدة في قرحة ولا ما في قرحة، في شيء من الأمراض ولا لا. يتم استخدام هذا المنظار ويتم التعرف على المرض الذي يعانيه هذا الإنسان. إذا عرفنا ما هو المنظار وعرفنا ما هو المستقيم وكيف يستخدم، اجى الطبيب حطاه في الفم إلى البلعوم إلى المرء إلى المعدة، طلع في المعدة شاف شلون الجدار فيها قرحة ولا ما فيها قرحة، فيها مرض ولا ما فيها مرض، ماذا تحتاج على الشاكلة.
طيب هل يعتبر مفطر أم لا؟ الجواب هنسألهم. أنتم حينما تضعون المنظار في المعدة، طيب هيك بتشيلوه هو حاد بتحطوه في الفم إلى المعدة ولا في أشياء ثانية؟ قال لا والله يا عمي إذا بدنا نحطه هيك ممكن المريض بيتأذى، نضع له مادة مسهلة للدخول، مادة دهنية لأجل تسهيل دخول المنظار إلى المعدة. لما صار إدخال مادة إذا نقول له هذا يعتبر مفطر ولا يجوز، شريطة إذا لم يصاحبه إدخال سوائل محاليل أو مواد أخرى. يعني إذا حطينا مادة دهنية على المنظار لأجل تسهيل دخوله إلى المعدة فهذا يعتبر مفطر ولا يجوز. لا يجوز أن نضع مادة مسهلة أو دهنية على المنظار. طيب في شيء ثاني ولا ما في؟ قال في. إذا واحد معه دوالي في المري كمان شو بنساوي؟ بنحط له دواء بهالمنظار من أجل أن نحقن النزيف الموجود، مادة مفلدة توقف النزيف الموجود داخل المري. إذا لما صار إدخال سوائل أو محاليل أو أي مادة عبر المنظار، منظار المعدة، فهذا يعتبر مفطر. أما إذا أدخلنا المنظار حاف بدون أي شيء لأجل أن نأخذ تصور عن المعدة فهذا لا يعتبر مفطر. إذا ما هي المسألة؟ منظار المعدة لا يعتبر مفطر شريطة ألا يصاحبه. إذا لم يصاحبه إدخال سوائل يعني محاليل أو مواد أخرى. إذا الآن عرفنا شو حكم استخدام منظار المعدة. منظار المستقيم الذي يوضع في الدبر للإنسان لأجل عملية الفحص، مجمع الفقه الإسلامي الدولي لم يعطي جواب حول هذه المسألة، وذلك لأن منهم من ذهب إلى أنه يعتبر مفطر على اعتبار أن الجوف يتبع الأمعاء الغليظة، فهذا هو داخل الجوف، فالذين يقولون بأن هذا هو الجوف يعني المستقيم يعتبر من الجوف قالوا هذا مفطر. طيب والذين قالوا بأن هذا ليس من الجوف ذهبوا إلى أنه لا يعتبر مفطر. على كل المسألة لا يزال فيها إشكاليات كثيرة، ولم يصدر مجمع الفقه الإسلامي الدولي قرار بهذه المسألة، فهذه لا نتكلم عنها. إنما منظار المعدة هو الذي نقف عنده، ألا وهو أنه لا يعتبر مفطر إذا لم تكن هنالك سوائل. إذا أول مسألة أخذناها ما هي؟ حفر السن أو قلع الضرس أو تنظيف الأسنان أو السواك وفرشاة الأسنان لا تعتبر مفطرة إذا اجتنب ابتلاع ما نفذ إلى الحلق. 1. 2. ما يدخل المهبل من تحاميل لبوس أو غسول أو منظار مهبلي أو إصبع للفحص الطبي لا تعتبر مفطرة. إدخال المنظار أو اللولب ونحوهما إلى الرحم لا تعتبر مفطرة. أيضا أخذ عينات يعني خزعات من الكبد أو غيره من الأعضاء لا تعتبر مفطرة ما لم تكن مصحوبة بإعطاء محاليل. منظار المعدة إذا لم يصاحبه إدخال سوائل محاليل أو مواد أخرى. ماذا بقي عندنا؟ بقي عندنا ما يسمى بإدخال القسطرة إلى الشرايين والأوردة. يعني القرار ما هو؟ إدخال قسطرة أنبوب دقيق في الشرايين لتصوير أو علاج أوعية القلب أو غيره من الأعضاء لا يعتبر مفطر. القسطرة إما أن نقول قسطرة بالثاء قسطرة، وإما أن نقول قسطرة بالسين، يعني كلاهما لفظان يستخدمان للتعبير عن القسطرة والقسطرة. إيش هي القسطرة؟ القسطرة هي عبارة عن أنبوب، يعني خلنا بنقربها مثل خرطوم، أنبوب يصنع من المطاط أو يصنع من الزجاج أو يصنع من المعادن. القسطرة ما هي فوائده أو ما هي استخداماته؟ الاستخدامات كثيرة. عندنا ما يسمى بالأطفال الأخداج، يستخدم لهم كمغذي، بنحطه في الفم إلى المعدة مشان بنغذي الولد، إذا يستخدم كوسيلة مغذية للأطفال الأخداج. طيب يستخدم أيضا
لأجل إخراج البول من المثانة. هذا القسطرة تستخدم لأجل إخراج البول الذي يتجمع في المثانة، وهذا العضو الكيسي العضلي الذي يتجمع فيه البول، يتم إدخال القسطرة عبر مجرى البول لأجل إخراج البول الذي يتجمع فيه المثانة. يستخدم أيضا لأجل الكشف عن الأمراض الموجودة في الحالب مثل كانت حصاد. يستخدم أيضا القسطرة لأجل تشخيص أمراض الحالب وتفتيت الحصيات. يستخدم أيضا لأجل إدخال مواد يعني دوائية إلى بعض الأعضاء. على كل له فوائد كثيرة. فالقسطرة أحيانا يتم إدخاله عبر الشرايين وعبر الأوردة، لأجل أنه بيفحصوا الشرايين، بيفحصوا الأوردة، بياخذوا صورة عنه. ممكن أيضا أن يأخذوا تصوير عن شرايين القلب، بيصوروا شرايين القلب والتعرف على الوضع الذي عليه هذا الإنسان، أو أنه أن يقومون بعملية مداواة مباشرة. فكل هذه الوسائل يتم استخدامها أثناء إدخال القسطرة في الشرايين والأوردة، إما لإجراء الفحص على الشرايين والأوردة بذاتها ويأخذ صورة شيء من هذا الأمر، وإما أن يتبع ذلك إلى شرايين القلب وتأخذ صورة، أو أن يقوموا بالمداواة. طيب هل هذا له تأثير على الصيام أو لا؟ الجواب: الشرايين والأوردة صحيح أنها مجوفة، وصحيح أن الدم يسيل داخل الشرايين، ولكن ليس هذا الجوف اللي هو الشرايين والأوردة، هذا الجوف ليس هو الجوف الذي يقصد بالصيام. احنا عرفنا شو هو الجوف بالصيام: ما بعد الحلق فالمري فالمعدة فالأمعاء، هذا هو الجوف. أما الشرايين والأوردة فهذه لا علاقة لها لا بالجوف، وحينما نقوم بهذه العملية فهذا ليس بأكل وليس بشرب ولا يعتبر مفطر. إذا لا مانع من استخدام القسطرة أثناء إجراء عملية الفحص الشرايين أو للأوردة أو لعلاج أوعية القلب، سواء كان أثناء شهر رمضان أو أي يوم من أيام الصيام، فإن هذا لا يؤثر على الصيام. بقي عندنا أيضا مسائل أخرى، وهو ما يسمى ما يدخل الإحليل، أي مجرى البول الظاهر. قرار المجمع ما هو؟ ما يدخل الإحليل أي مجرى البول الظاهر بالذكر والأنثى من قسطرة أنبوب دقيق أو منظار أو مادة ظليلة على الأشعة أو دواء أو محلول لغسل المثانة لا يعتبر مفطر. طبعا ذكرت أنا وأكرر مرة أخرى أننا سنجيب عن الإشكال الذي يطرح، أنه من الفقهاء من ذهبوا إلى أن هذه الأشياء تعتبر مفطرة، فهذه المسألة عند علماء الشافعية هي مفطرة. عند الشافعية لا يجوز ذلك، هذا مفطر. أما عند الجمهور فيذهبون إلى أن هذا لا يعتبر مفطر. سنتكلم ليش هذول اعتبروه مفطر وهؤلاء لم يعتبروه مفطر. الآن ما يدخل الإحليل، نحن عندنا المثانة معروفة، فحينما يتجمع البول في المثانة تأخذ شكل كروي وتضغط على العضلات التي تحيط بمجرى البول، وعن طريق عملية قدرها الله عز وجل يتم تنبيه هذه العضلة لأجل إفراغ البول. فهذا المجرى هنالك وسائل طبية كثيرة يتم إدخالها عبر هذا المجرى إلى المثانة لأجل علاج المثانة. فربما يدخلون قسطرة كما ذكرنا قبل قليل أنها قد تستخدم لإخراج البول من المثانة، فإذا هنالك قسطرة يتم إدخالها عبر مجرى البول. هنالك منظار، عرفنا شو هو المنظار، يتم إدخاله أيضا عبر مجرى البول أو عبر مجرى البول لأجل أيضا عملية فحص للمثانة. هنالك نعم إدخال دواء إلى المثانة عبر مجرى البول. هنالك استخدام محلول لأجل غسيل المثانة. في وسائل طبية كثيرة تستخدم لعلاج أمراض المثانة عن طريق مجرى البول. أظن الكلام واضح.
طيب ما تأثير ذلك على الصيام؟ الجواب لو سألنا هل هذا له علاقة بالجوف؟ لا علاقة، لأنه القاعدة الأساسية التي يبنى عليها كون الشيء مفطر أو غير مفطر هو شيء واحد: ما وصل إلى الجوف يعتبر مفطر. كل ما يصل إلى الجوف يعتبر مفطر. فالآن إذا قلنا بأن هذه المادة تصل إلى الجوف إذا صارت مفطرة، قلنا لا، ما تصل إلى الجوف إذا هي غير مفطرة. إذا مدار الحكم على أي مادة بأنها مفطرة إنما يكون على وصولها إلى الجوف. وعرفنا ما هو الجوف. طيب حينما أستخدم أي دواء أو أي علاج أو إدخال قسطرة أو إدخال أنبوب عبر مجرى البول، هل هذا يتصل بجهاز الهضم، يعني أن يتصل بالجوف؟ الجواب أنه لا صلة بينهما، وبالتالي فإن استخدام هذه الوسائل لا يعتبر مفطر ولا يؤثر على صيام الصائم. بقيت عندنا المسألة الأخيرة في هذا الموضوع، وهي ما يسمى بالقطرة في الأذن، وكذا في العين والأنف. سيكون الكلام فقط عن الأذن، أما العين والأنف ففي درس قادم إن شاء الله. القرار أيضا ما هو؟ قطرة العين أو قطرة الأذن أو غسول الأذن أو قطرة الأنف أو بخاخ الأنف، طبعا هذا غير بخاخ الربو، أو بخاخ الأنف لا يعتبر مفطر إذا اجتنب ابتلاع ما نفذ إلى الحلق. طيب هون في عندنا اشكالات كثيرة. أول شيء بالنسبة للأذن، طبعا معروف عندنا أن الأذن على 3 أقسام. طبعا احنا عم نفصل بالكيفية التي يتم من خلالها العلاج حتى نعلم شلون عم تجري الأمور في النهاية، مشان بنعرف إنه هاي مفطرة ولا لا. عم نعرف ما هو المرض، وعم نعرف الوسيلة الطبية شلون عم يصير شغلها وعملها، والدواء شلون عم يساوي، حتى نستطيع أن نعطي جواب جازم. لأن القرار الفقهي يبنى على التصوير الواقعي الذي يقدمه الطبيب. فالأذن عندنا الأذن على 3 أقسام. في أذن خارجية، هاي أذن خارجية تتكون من الصوان، هذا الصوان، ومن قناة السمع الخارجية. عندنا بعدين أذن وسطى، عندنا بعدين أذن داخلية. طيب الأذن الخارجية الاتصال بينها وبين الأذن الوسطى في عازل، في فاصل، في جدار يفصل الأذن الخارجية عن الأذن الوسطى، وهو غشاء الطبل أو طبلة الأذن. فغشاء الطبل أو طبلة الأذن مثل الجلد تماما، يعني في تركيبه كالجلد، في امتصاصه وتشربه للدواء كالجلد،